السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم غسيت ماما شيوة ماما. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي هو فيديو ديال الجينواز اللي باش كنحضروا الكيك ديزاين، اي مولي كيك. كنتمنى البنات تبعوا معايا الطريقه ديال هذا الكيك هذا اللي ما غيحشمكمش. البنات هاد المولي كيك كتجي هشيشه في الماكله وكذلك كتهز ثقل. راكم عارفين كيك ديزاين كنديروا فيه عجينه السكر او عجينه الشوكولاته، يعني كتكون هازه ثقل. كتكون ناجحه مليون في المية. بالنسبه للبنات اللي جربوها في الانستغرام ديالي وعجباتهم شكرا وكتبوا لي شي تعاليق زوينين، شكرا بزاف بزاف. قلت نشاركها معكم. بسم الله على بركة الله. هنايا غندير البنات كيك مولي كيك غنديرو ديال الفاني وغنديرو كذلك بالشوكولا. بالنسبة للمقادير، بسم الله على بركة الله. كأول مرحلة هنا البنات غنديرو المول ديال 18 ديال السنتيم اللي كيهز لنا 7 ديال البيضات. تقدروا البنات ديروا 7 البيضات في خطره، او تقدروا تفصلوا البياض ديال البيض على الصفار ديال البيض. طلعوا المورينغ بالبياض ديال البيض، عاد تزيدوا شويه بشويه الصفار ديال البيض. هنا ما كيحتاج نديروا هذه الطريقه هذه الا كنتي مزروبه بالطلبيه ديالك او او الا كنتي مزروبه بها العيد ميلاد ديال ولادك ولا شي حاجه. ديروا البيض هكا حبه كامله. نديرو 7 ديال البيضات كما قلنا في المول ديال 18 سنتيم، و260 غرام ديال السكر. هنايا تعمدت البنات ندير الطراب الكهربائي، ما بغيتش ندير العجانه. الا كانت عندك العجانه من الاحسن دغيا تزربي عليها، او الا كانت عندك الطراب الكهربائي ديريه. هنا كما قلت البنات 260 غرام ديال السكر سنيده، وكذلك قبسه ديال الفاني. هنا غنطرب المكونات ديالي حتى نرجعهم مورانغ باش كنعرفوا المورانغ صحيحه او صالحه، حتى كنطلعوا داك المنقار. وكيطلع داك المنقار عاد كنحبسوا تطراب، يعني هنا كنعرفوا بان الكيك ديالنا ناجحه. صافي كنبقاو مستمرين بهذا الشكل هذا. ما بغيتش نزرب لكم الفيديو باش تمشيو دقه دقه باش تنجح لكم ان شاء الله هذا الكيك هذا. كما كتشوفوا كيكون القوام ديالو على هذا الشكل هذا حتى كيطلع مزيان داك المورانغ. وكنضيفوا الدقيق او الطحين بالتدريج. بالنسبه للطحين البنات والسكر كيكونوا قد السكر قد الطحين. كاين 200 درنا 260 غرام ديال السكر، غنديروا 260 غرام ديال الطحين. بالنسبه للكيك ديال الكولاكاو ديال الشكلاط كنحيدوا 30 غرام داك 260 غرام وكنعوضوها بالكاكاو المر. يعني الا درنا 260 غرام ديال الدقيق غنحيدو منها 30 غرام ديال الكاكاو المر، يعني غتبقى لنا غير 230 غرام ديال الدقيق و30 غرام ديال الكاكاو المر. بنات باش ما تجيناش قاصحه وفي العضه ديالها، حنا بغيناها تجينا مفشفشه بحال البونج وهشيشه. بالنسبه هنايا البنات كنضيفوا الدقيق بالتدريج بطبيعه الحال كيكون مغربل من قبل. ما كنزيد البنات لا خماره لا حتى حاجه. كما كتشوفوا القوام ديالها هكا كنطلع من التحت للفوق، يعني خاصنا غير بشويه فاش نكونوا كنضيفوا الطحين باش ما يهبطناش داك البيض. صافي هنا البنات نديرها في المول ديال 18 ديال السنتيم. كيكون من قبل بطبيعه الحال كيكون الفران سخون.
انا عندي الفران ديال الفرفاره اللي كيشعل من التحت ومن الفوق، كنسخنو على 160 درجه. بالنسبه للمده ديال الطياب كتدي لك من 40 دقيقه ل 45 دقيقه. ما تحلوش عليها البنات الفران باش ما تهبط لكمش. يعني بزاف ديال البنات كيتشكاو كيقول لك علاش ما كيطلعليش المولي كيك بحال كيطلع لك في زعما فاش كتكوني كديري لا طارت ولا هذا في الانستغرام. هذا هو سر النجاح ديالها البنات. يعني ما تحلوش الفران فاش تكون كطيب حتى تكمل 40 دقيقه او على المهم على الاقل 40 دقيقه او 45 دقيقه باش تنجح معكم البنات. صافي هنايا غادي نزدحها فوق سطح العمل باش ما يكونش عندنا داك الفقاعات وتجينا الكيك متقبه من الداخل على هذا الشكل هذا. وكندخلوها الفران على ما طيب. هانتوما معايا كما كتشوفوا البنات بعد ما طابت كتكون سخونه كنحيدها من المول، ما كنخليهاش في المول ديالها باش ما تنداليش وطلق لي الماء. داك السخونيه طلق لي الماء في الكيك وتفزق لي. هنا كتكون سخونه وكنحيدها من المول، كنحيد لها دوك الكويغطاس ديالها وكتجي على هذا الشكل البنات. هذه بالنسبه للكيك ديال الفاني. اما بالنسبه للكيك ديال الشوكولاته البنات ما شاركتهاش معكم، ولكن شاركت معكم فاش خرجتها من الفران. هانتوما كما كتشوفوا البنات كتجي هشيشه ومفشفشه بحال البونج. على هذا الشكل هذا. هنا البنات ما كنقدش نحاديها حيت سخونه. هنا عندنا الكيك ديال الكاكاو المر ديال الشكلاط كتجي على هذا الشكل هذا. كتجي منفوخه البنات يا سلام. هنا سمحوا لي التصوير ما هوش حيت يد كان شاده بها التليفون باش كنصور ويد كنحيد بها ورق الطبخ. كتجي البنات هشيشه وغزاله. هذا بالنسبه للكيك ديال 18 ديال السنتيم. ان شاء الله دابا نشارك معكم الكيك ديال 15 سنتيم و20 سنتيم. بالنسبه للتقطاع البنات انا كيحسب لي كنت كنصور في التقطاع ساعه ما صورتش. هنا هاد الكيكه البنات كيعطيني 4 ديال الطبقات ديال الجينواز او المولي كيك كما كتشوفوا معنا. هنا خرجت لي 4 ديال الطبقات بلا ديك الطبقه الفوقانيه، يعني ما نحتاجوهاش كنخبعوها الا درنا بها داك بوب كيك او ماغنوم كيك. هانتوما كما كتشوفوا البنات الطبقه كتكون غليظه شويه ماشي رقيقه. ومن بعد البنات غادي نشارك معكم حتى الحشوات اللي كنعمر بهم هاد المولي كيك او كيك ديزاين. كذلك الطريقه كي كندير نغلف الكيك ديزاين ديالي وكي كندير نزينو بعجينه السكر. هنا وصلت معكم للتالي ديال الفيديو. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق ديالكم المحفزه اللي كتخليني نزيد للقدام. وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم اللي وصلوني في الانستغرام ديالي. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وما تبخلوش عليا باللايكات وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصحاب والاصدقاء لكي تعم الفائده. واللي ما مشتركاش في القناه اختي اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. الى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله. I begin to
I begin to